الشاب فيصل الصغير مغني لطالما صنع ولا زال يصنع الحدث وسط الشباب الجزائري. حتى ماني نبكي يا ربي خيرك. من أشهر أغانيه انتبه خسارتي وكدابة. واليوم فيصل الصغير لأول مرة على شاشات التلفزيون حاضر معنا في حصة أعرف نجمك باش يرد على كل منتقديه. فيصل مرحبا بك معنا. مرحبا بك فيصل. مرحبا بك اسلام. الله يسلمك خويا ومرحبا بالاخ فيصل. و bien sûr اسلام المشوطن اللي راح ياكل فيصل بالكلام. دور تشوفوا يا فيصل الى موالف صاحب الكيات. على بالك. مرحبا بك فيصل. يعني كيفاش حتى فيصل دخل في عالم الموسيقى؟ كنت صغير نسمع موسيقى، عندي 9 سنين ولا نسمع خلاص منا طوفة نسمع ونهز هيا حتى 2008 تلاقيت بصاحبي ولا يدني مع الحفلات لا بديت نتعلم منه. و 2013 بدات يوتيوب انترنت، ناس تشوفك ناس تعرفك، واحد يقول لك كمل واحد. ايوا صافي الحمد لله. يعني شحال كان في عمرك هذاك الوقت؟ شحال كان في عمري هذاك الوقت؟ كنت 15 15 سنة. دوكا شحال في عمره؟ راني 22 21 وداخل 22 28 جونفي. صافي عنده 6 سنين بالك carrière. هكا هكا. الله يبارك. ما واش درت في 6 سنين؟ الله يبارك حاجة ما شاء الله. والله انا بكري الحلم تاعي الغنى، بالك كنت نخرج في قرايتي تسمى bien. واش كنت حاب تولي؟ كنت حاب نولي pilote. يا طيارة طيري بيها وديني للمالية. طيارة. يعني شكون هو الفنان المفضل عند فيصل؟ شكون هو الفنان المفضل عندي؟ عندي شيخ حسني الله يرحمه، هو رضا. الله يبارك. هل فيصل الصغير، انا نعرف la réponse mais معليش، هل فيصل الصغير متزوج؟ لا. est-ce que فيصل الصغير مرتبط؟ لا. célibataire. célibataire. الطموحات تاعك؟ الطموحات تاعي هي فرح دارنا وصاحبي. هيا كيشوفوني هما حاجة هذاك ال plaisir تاعي. شحال الوالدة. ماكش حاب تخدم un duo مع كاش chanteur ولا؟ نكذب عليك انا دروك راني في الغنى غير الواحد صايفات ودخل البرك ماشي. علاش دخلت؟ ندمت شوية بزاف مش شوية. ندمت على الغنى. الشهرة عندها les impôts. كيفاش les impôts؟ تولي بعيد على داركم، تولي حوايج ما درتهمش، تشوف الناس يديروهم وين انت ما تقدرش ديرهم. par exemple. par exemple ما على باليش انا واحد كي نشوفو طالع يقرا sac à dos تعجبني الحكاية ما عندي. انت قلت لنا ينتقدوك على coupe تاع شعر على واه ينتقدوك على حوايج شغل ماشي. انت علاش تعطي لهم l'occasion؟ شفناك حنا في واحد الفيديو قلت لك فرطاس. صح سامحني ما نقدرش درك كل واحد نديرو رايو، نحي فرطاس يقول لك دير شعرك، نحي شعرك، لا دير فرطاس. لا يديروا على شعرك ما شكيتش انا واحد يحسب تحفيفه مشطه normal ينتقدوه، بالك مشطه anormal، بالك هاد العفايس اللي دايرهم من لهنا، بالك نقولوا بلي انت مديت لهم l'occasion باش ينتقدوك. بالك الواحد كل ما يكونش يعني في القمه ما ينتقدوش، ما يتلقاش. على كل حال هما واحد كيما نقولوا اللي ما يكونش عالي ولا ما واحد اللي ما يكونش واصل ولا ما يشوفوه ما ينتقدوه. انا جبتك ثاني هنايا. لا مزيان تعجبني نقول لك. شفنا واسمه فيصل صغير في الحان وشباب، كنت تروح هما يهضروا معك تضحك، فهمت كيفاش؟ شوف الفيديو دارت حالك. لا هذا واش بيه على بالك يدير انا قلت لك خاطيني خويا. كيفاش ماشي؟ سبحان الله سبحان الله ماشي تاعو. كيفاش دايرين كاع شافوها تقول لي ماشي ديالو تهبلني. يا ما جيتي تحلتك l'appétit. صح اسلام تحلت له l'appétit وحب يسكت كرر. يباسيني ليس. معليش انا تكذبني، معليش انا ما نعرفش نكذب، انا نكذب جيري كاع اخر. Est-ce que عندك دليل؟ عندي فيديو، عندي فيديو، عندي فيديو. كيفاش ماشي هو يا راجل تهبلني؟ يعني هذه est-ce que فيصل الصغير هو فهمت المستوى كيفاش؟ ما شغل نحن وشباب ما قبلوش، نحن وشباب. لا خويا وش بيك، ربي يهديك يا خويا، تقيموني. راه يقول لك ماشي انا. سبحان سبحان الله. عاود la vidéo يا خويا، تخرج لك bon تحسب العباس. انا ما قسمطين انا. انت هذه الحن وشباب في الصيف، في الصيف خويا تقيموني. خليني نهضر يا ودي، تعرفني خير من راهي. خليني نهضر، خليني نهضر، خليني نهضر. يهضر. صح. يسمع. خليني نهضر، واش نزيد لك؟ هاوليك هو صح، السيد ما يعرفش روحه، السيد يعرف روحه. او يخوف في روحه. لا لا لا، معليش، عطينا كاس خلاف خويا، ربي يعيشك ما تهضرش. والله غير فيك والله، اقسم بالله خويا، والله ماني رد، والله ربي تلسوي. بس نسقسيك زعما كيفاش انت تنكر نفسك، تنكر روحك؟ Normal ما قدرتش تغني، بديت تضحك، ضحكت normal ما فيها والو. Normal انا قال ودي ما في كرشي تبن، ما نخاف من النار ودي انا. هذه ماشي النار. انا C'est bon. حاجة C'est bon صاحبي. نديرها. C'est bon، c'est bon. هو السيد ما يعرفش روحه، ما يعرفش روحه، السيد يعرف روحه. فيصل هذاك ماشي انت؟ لا انا نحكي معاك sérieux، انا C'est bon. Ça y est. C'est bon، كمل. Niveau، شفت ال niveau من الضحك للاخر، او تجي تقول لي، او تجي تقول لي les chanteurs و les artistes. ولينا في ال niveau. اقسم بالله احترم روحه مصطفى، شوفنا معاه يحترم روحه. انا هاي راني سالها له. لا هذا من الصباح نحي الكرسي، حط الكرسي. والله يا خويا يا طلقنا نروحوا برك وصار يا خويا حبر. جينيتك جينيتك. لا جينيتني والله غير جينيتك الكرسي. والله غير. كيفاش تروح فيصل؟ هذا هو يروح ماشي. صح، لا انا نروح. كيفاش تروح فيصل؟ هو اللي يروح ماشي. يا خويا يا ودي، يقول له يهضر معنا قد قد ولا خلينا نروح. المهم الحقيقة ما نهضروهاش، نسكتوا، نشوفوا بعينينا ونسكتوا. شوفوا شغل، شوفوا واسكت، ياك هكذا نشوفوا ونسكت ما نهضرش. معليش، على بها الفن راه غير يحط ويزيد. مصطفى الروبورتاج تاعو شو وريه نشوف انا. هاي جوج دوك عندنا نديسيدي، كمل. واش غير فيصل صغير، هذا المغني الذي سلك طريقه إلى النجومية بطرق مشبوهة، هو نجم متابع قضائيا بتهمة القيادة في حالة سكر. ليس هذا فقط، إنما لديه قضية أخرى في أروقة العدالة، هي قضية نصب واحتيال على شابة مغتربة. جل أغانيه تشجع على العنف والمخدرات، فهل هذا هو حال الفنان الجزائري الذي طالما ندد بالظلم؟ تمك راجل. وش حاب يا اخي، وش حاب؟ علاش تخليني نهضر معاك؟ دعوت هذا على بالك يا سيدي، باك خلختني يا اخي. تمك والله ماك راجل والله صاحبي. خصو منا كي نهبطوا لتحت نحكيو انا وانت، ربي يعيشك. ماشي تقعد لي لا انا نهبطوا لتحت. انت صح، انت راه بعتينك تو، انت ماكش انت جايبينك عندي spécial. لا خويا شو راك ردني على بالك باللي اني شو يعني مريض خويا، انني قادر نوض ليك هكا normal. كيفاش تكسر في السيد؟ لا اسمح لي، انت كي تدروني، انت كي لا تعرفني بالله غير عيب عليك، تعرفني بالله غير عيب عليك. تعرفني بلي انت ماكش راجل. يا فيصل علاش راك تقلق؟ لا علاش راك مقلق هكا؟ Les artistes هم les artistes، شوفوا يا جزيريه les artistes، شوفوا. عندي اللي يصفقوني، انت ما تصفقليش، تبقاش تهضر معايا. جبران جبران يا حبيبي يا حبيبي، اروح دقيقة. صاي خليني خاطري يا اسلام، انت راه تبقى مقابلني به يا اسلام، قول له علاش تبتي لهنا. ديروا له caméra cachée. يا ودي يا. معليش. ديري هكذا. هاي تصفيقة، تصفيقة. سامحني والله. يا ودي سيدي يقول لك هو مبعوث، وانا كي قلت له مبعوث سير انا قلت هادو بعثينهولي ولا كيفاه؟ معليش، صحيح صح. هاو ال groupe، هاو ال groupe. سامحني ولا غير سامحني، هضرك عادي مع صحابنا يعرفين على الامور. يا صحة رمضانكم، وان شاء الله تشوفونا في رمضان قناة نهار. هيا وموت عليكم و merci beaucoup قناة نهار على الاستضافة هذه. هيا ميرسي. حكمناك l'essentiel. صحيح كنت. ونزيدو نكونفيرميو خاطيه مخدرات. merci beaucoup، ربي يحفظك حبيبي، merci beaucoup. ضرت عليا. عايشك حبيبي، حتى سامع تحسيتك معايا. ايوا بعد كي درت عليا تبقى في خسارتي ونقول راني هاني، شوفوا قلبي شبلاني في البيا ساكن شقي. يا ويلو فقسنا رطان الله غالب عندي شدان. عجبني.